السلام عليكم. معكم منتصر. اليوم عندنا كارت لثلاجة. المشكل الذي بها أنها غير شغالة، يعني هذا الليد لا يشتغل وينطفئ. فإذا كانت هذه الكارت شغالة يعني هذه جهة التغذية شغالة، تجد هذا الليد يشتغل وينطفئ، وعند قياس نجد أن هناك 12 فولت مثلا. كما أنه هذا الأي سي غير محترق، يعني ليد لا تبدو عليه أي حروق أو كأنه ينفجر أو شيء ما من هذا القبيل. كما أن هذا المنصهر أو الفيزيبل غير محترق. سوف أقوم بتوصيلها بالكهرباء AC 220 فولت. طريقة التوصيل هي هذه، أقطاب التوصيل. أقوم الآن بتوصيلها. أقوم بقلب الكارت لقياس المكثف، هل هو به مثلا 220 فولت أو 300 فولت. فمثلا يجب أن أجد هنا 220 فولت أو 280 أو 300. ها هي موجودة. فإذا الفولت موجود والخرج هو هذا. يجب أن أجد هنا 12 فولت مثلا، فهنا غير موجودة 12 فولت. وهنا عندنا منظم جهد، يجب أن أجد هنا 5 فولت. 12 فولت غير موجودة. دخل الفولت موجود، ولكن هنا شيء ما غير شغال. ففي الغالب في هذه الحالة في هذه الكروت يكون المشكل في الغالب. أقوم قبلا بإزالة الكهرباء وقياس هذا المكثف. هل ما زال يحتفظ بالشحنة؟ انظروا معي، انظروا. قمت بإزالة الكهرباء والمكثف ما زال محتفظ بالشحنة، يعني التفريغ تدريجيا. هذا يدل على أن المكثف الكبير سليم، ليس به أي مشكل. أقوم بتفريغ هذه الشحنة لكي لا أتسبب في مشاكل أكبر. الآن قمت بتفريغ، لا شيء. كما أن هذا الفولت ها هو سوف تجده هنا الدخل، يعني المحول، قياس المحول. هنا ملف وهنا ملف، فهما غير محترقين. فهنا ملف وهنا ملف، وهنا الفولت كما تلاحظون عندي هنا الزائد في هذا المكثف، ها هو هنا يدخل إلى هذا الملف. وعندي هنا الناقص سوف تجده في هذا الملف، والزائد هنا. إذا كل شيء سليم. في الغالب يكون المشكل يا إما كما قلنا من هذا الديود، ففي الغالب أجد المشكل أنا يا إما من هذا الديود يكون شورت، أو هذا الفوتوكوبلور، أو الأي سي، ولو أنه يبدو سليم، يعني غير متفجر ولا تبدو عليه أي حروق، فقد يكون منه المشكل. لاحظوا معي، فهو يبدو طبيعي، ليست فيه أي حروق. أو لأن الغالب يعني المهنيين الذين يأتونني بهذه الكروت يلاحظون أن هذا الأي سي به حروق أم لا. فإن لم يجدوا أي به حروق لا يشكون أنه قد يكون هو سبب المشكل. سوف أقوم بتغييره هو الأول. هيا كارت. قليل من اللحام لتسهيل عملية الإزالة كالعادة. ها هو. سوف أقوم بتركيب الثاني. ها هو. تي أو بي 245 بي إن. سوف أقوم بتركيب هذا الأيس.
الآن سوف أقوم بالتشغيل. انظروا، إذن كان عندنا المشكل فقط من هذا الأيس، ولو يبدو أنه سليم كما لاحظتم، فهو ليست به أي حروق، انظروا، ولا أي شيء، ويكون هو السبب عدم اشتغال هذا الكارت. هي الكارت شغالة. أقوم بقياس الفولتيات التي ذكرت. هيا هنا 12 فولت، 12 فولت في هذا المنظم. الخرج 5 فولت. يعني ولو تجد اي سي سليم، ليس هناك انفجار او احتراق للمصاهر، فقد يكون هو السبب. كما قلت، يكون السبب من هذا الاي سي او من هذا الفوتوكوبلور. والسلام عليكم.